كل من الفنان عبد الرحيم صويري وخالد بناني وزكريا الغفولي وسعيدة شرف، حفل زفاف الفنانة المغربية جميلة البدوي والفنان عبد الفتاح القريني، بحيث شهد حفل الزفاف حضور مجموعة من الفنانين المغاربة والعرب كالكوميدي إيكو والأخوين بلمير وغيرهما من الفنانين. اطلت العروس بأكثر من طلة، 4 قفاطين وخامسهما الفستان الأبيض، وشهدنا العريس أيضا بأكثر من بدلة كالجبادو المغربي على شكلين والجلابة المغربية وآخرها البدلة الرسمية، بحيث ركبت العروس العمارية على أنغام 100% مغربية، وبعدها تالتها بركبة الميضة مع العريس، لتمتطي بعدها فرقة أحيدوس الأمازيغية المسرح التي نشطت الجو، وآخر شيء شهدنا العروس بالفستان الأبيض والعريس بالبدلة الرسمية يرقصون على أغنية سمعني نبضك للمغنية سلمى رشيد التي كانت هي أيضا من بين الحضور.